أبز معربو عالم gender reveal زبل تنبلالتو gender مالت كوت صوتا مالت انديو ات reveal مقبار مالت كابو قانقو انجليش نتايو مقلع مقلاص بوقع مفلات منقار نسب كتنقرن كلها ازي ات reveal زبهال ازي تنبل ازي كمز السعيبي حانت نفس صور سبيتي 18 سومنات ويكا 4 ورح مسقبرت ناب حكمنا مسكدت التحاكيم يريئة سكان قبر ويكا زي ultrasound بدحريو صوتا نايتي عشال يفلت مالتيو بدحريو كنغروكم دو يبلوم نتوم ولدي توم ولد خا اندحر تدليم ونغرنا بلو اندحر كمز سربرايز تدليم كا ايتنغرنا بصحف غير كهابنا بلو نتحكيم مالتيو تحكيم كا بصحف غيرو تقليلو يبوم ازيا خاتا جندر ريفيل كابزيا تجمر بدحري توم ولدي نتا ورقات حيزوم نعرختوم نمقربوم نسدروم ديم زخونه كمزي دغس كدالو يحبروم مالتي ويكا زخونه بعلاتهم ون زغبرو لو غناي ريوان يمتا ورقات مالتيو شعونتا إز أبتزدالو بالانشناتات كخون خيليو تكخون خيليو زخونه مچم صنبل يدالو أبتصنبل كا بدحريو كلتا حبرتات يزدالو سماياون روزان مالتيو ندحر سماعو تقوينو ود مالتيو ندحر روزا تقوين خا قوال مالتيام نابنت بالانشنا الله نبل ندحر تا بالانشنا تتوكويسا ندحر روزا حبر توزيو تتعشل قواليا مالتي ندحر سماعو تقوين خا ود خالق خا تك خا قالو بتكز قبرون اللو مالتي تك ندحر سماعو تك توزيو وديو ندحر روزا تك توزي خا قواليا مالتيو تفعلا لي قبابات غيرو ميمزو صنبلو ونزي gender review مالتيو حانتقا مسحا نيرا بزو محبروين مراخبيتات تزرقح فيديو نيرا كابزن كلتا حبر وصا مالت زعبر زي عجزي صليم يوصي زلو زحبري وا از صليم كاغله ايدالاتو مالتيو هو غله طنقمقم يلولو مالت زيان مسحق يمسريح ممركم يكون وي روزا وي كا سماوي زوص مالتيو كاو حلف زبلخا حجخا انت ام جميروم زلوخا بنفرتخا اتفلت مالتي تنفرت اندحر سماياو تك اندحر اوصيين وديو اندحر روزاتك توصيين كا غواليا مالتي تفالالي واحلف حلف زبل يمسرح زلو اذا صنبل زي امودا تخلت شحنت شعبتنا بحبرات منقسات امريكا خن تجمر يزنغرو غلغل احواتنا ها خمزي اخ غبراري يلخو انا كوي غبركون ماناتو خالو نزغرمكم ماناتو حجناي ماناتو سكمي مالتي ماناتو كلتا تدالو مالتي كوي ناتاي ماناتو قاتوم دقاي ماناتو قا ودن غالن يمكا حجس كلتا مدالنا نيرنا مالت كوي سماياون روزان حليفاتني اي غبركون انا كمزي غبركون ግን كمو زغبر حواتنا لو እዚ ጽምብል እዚ ጉዳት ከለወዶ እወለዎ ንኣብነት ኣሚያዝያ 2017 ሓደ ዴኒስ ተባሃለ ኣባል ምክትታል ዶባት ኣሜሪካ ከምዛ ዓይነት ጽምብልና ካየደን ኮሎ ናተኮሰን ኮሎ ማለት እዩ ሃንደበት ሓዊ ተባሪዕዎ ተሓዊ ከኣተላቢዑ ናብ ብዙሕ ቦታታት ከይዱ ተሓዊ ከጥፈኦኮም መጀመርያ ከጥፈ ፈቲኑ ግን ኣይተሰኻዓሉን ንመጥፋእቲ ሓዊ ጸዊዑ እተሓዊ ናብ 194 ኪሎሜትር ዝኸውን ልሒሙ ክንደይ ንብረት ዕንዩ ዋጋ 10 ሚልዮን ዝኸውን ንብረት ዕንዩ ዴኒስ ከኣ 5 ዓመት ብነጻ ከገልግልን $250,000 ከኣ ከኸፍልን ተፈሪዱ ማለት እዩ ካለውን ኣብ 2020 ኣብ ካሊፎርኒያ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ አንጀላን ማኑኤልን ተባሃሉ ጽምዲ ከም ዝናካየዱን ኮለው ሓዊ ተባሪዑ እውን እተሓዊ ንኣስታት 73 መዓልቲ ከጥፍኡ ወይ ከኣሉና ብዙሕ ቦታታት ልሒሙ ክንደይ ንብረት ዕንዩ ብተወሳኺ ከኣ ሓደ ካብ ኣባላት መጥፋእቲ ሓዊ ሂወቱ ሲኢኑ ክንደይ ሰብ ተጎዲኡ እቶም ሰብ ሓዳር ከኣ እቲ ሰብኣይ ንዓመት ክእሰር ተፈሪዱ ታሰበይት ከኣ ንዓመት ኣብ ዝኾነ ቦታ ከተገልግል ተፈሪዳ ማለት እዩ ብተወሳኺ $2 ሚልዮን ገንዘባዊ መቕጻዕቲ ተበይኑሎም ማለት እዩ ስለዚ ጉድኣት ኣለዎ እዚ ኣሳጽብ ኣቢልካ ትገብራ ወይ ከኣ ኣው ኸልኻ ኮነት ሓኪም ኮ ነገርን ክትብሎ ትኽእል እኮ ኢኻ ነግረካ ኮይ ሓኪም ስ ክነግረኩም ዶ ወይ ከኣ ጽምብል ተደሊኻ ከኣ ኣይደልኒ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ወይ እውን ኣይደልኒ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ባዕሉ ተፈጥሮ የበስረኒ ኣምላኽ ባዕሉ የበስረኒ እውን ክትብል ትኽእል እንዲኻ ግን ሓቱካ እዮም ኣብ ሕክምና ሓቱካ እዮም ትደሊ ዲኻ ኣይትደልኒ ኢኻ ብሎ ካዮም ጾታ ክነግረካ ዶ ኣይትደልኒ ኢኻ ኢሎም ሓቱካ እዮም